هنا نلعبوا فيه اللعابه هنا، حنا ما قدرناش نوقفوا فيه كجمهور، ما قدرناش نوقفوا فيه. كتوقف كتحس براسك غطيح بالسخفه عاد اللعاب اللي لداخل. هذا هو اصعب ماتش كنظن انايا ملعوب في الصباح ومع عرفت واحد تشقيقت، واحد الطنطونيه، شمش طنطونيه تيكطونيه، ما يمكنش. شي 750 الف مليون بليار سنة ضوئية ديال الشمس، ما يمكنش. عرفتي الشمس بحال تقول لك بحال هكا وتعطيك الكرفه اخويا. شوفوا انا bronzé وحماريت، ما يمكنش. الله يكون في عوان اللعاب. ما شوف ما ولو لحظة ما فكرش نلوم اللعاب، حيت باش انت تكون حنايا في المدرجات وتنغوتو وسخفنا. انا راه سخفت. دابا تشوفوا ال vlog في يوتيوب، اما كاينش اللي ما تندوش بحال تلقى جير علاو. ما لاعبين ما والو، واقفين. عرفتي واحد الصاد. الطنطينه. الله الا fatigué وان شاء الله fatigué ونموت. نتوما الصحافة شنو كتقولوا في هادشي؟ المباراة خسرنا في المباراه، الاجواء كانت ماشي هي هذه، شنو كتقولوا في هادشي؟ خلعتيني منين خرجتي خويا. باش تلعب في هاد الرطوبة كاملة وفي هاد الحرارة كامله، راه واحد الظروف راه ماشي عاديه. صافي شي ولكن tranquille، مازال غادي نربحوا زامبيا وغادي القضية مهمة بزاف، مهمة بزاف جدا. حنا غير جالسين، حنا غير جمهور، ما كنلعبوا ما كنجريو ما كنديروا حتى شي حاجة وكنموتوا. حتى راه السبت، راه الصهد السبت بحال الحساك. اللعاب صعيب، راه اللاعب كونغولي راه خرج قدام العشية نمره 18 كله attaque. اصعب حاجة انايا هي هاد الحرارة بزاف، هي كتنوض شوية كتعيا، صعيبة بزاف. احسن العون الناس اللي كبارين في السن، بنادم اللي مرض، اقسم بالله الا احسن العون، صعيبة بزاف. ديال اليوم هو جالس في دارهم، خاصو يجرب يوقف هنا. راه اغلبية اللي كانوا كيشجعوا سخفوا اصلا. والماء الماء. عاد على ان اللعابه كيلعبوا الشمس والحرارة اللي كانت اليوم incroyable. لا شو انا تصوت، فما بالك اللعابه اللي كيلعبوا اللي كيحرقوا في الدم ديالهم. والله اخوتي الا حسن العوان اللعابه، قسما بالله حنا غير واقفين وكنغوتوا. صافي صافي صافي، هما كيفاش كيديروا يجريو في هذاك الجو؟ والله الا حسن العوانهم، برافو ليهم، والله الا برافو. خاصني نمشي نحيد هاد التعكيكه. لا شو كيوليت. بالنسبة للعابه، والله تلعبوا اليوم تبارك الله، اقسم بالله ولا عذراهمش. حاجة الدراري راه هنا الشمس خيط من السما، راه ما يمكنش. الطلطونه، عرفتي شنو هو صاحبي؟ الشوايه الموت الموت كحاجة الصح. عرفتي شنو؟ وحنا اللي عاش جمهور ومتنا فما بالك باللعابه. خوت سالا الماتش، خرجنا مسخسخين ديال بصح. خوت سالا الماتش، خرجنا مسخسخين ديال بصح، والله يحسن عوان الدراري اللي لاعبين. والله عرفتي راه واحد الصهد، والله ما ساهل. راه حنا كنا الصوت مشى، حنا كنا غير كنشجعوا فرحانين وتسخسخنا. خليهم stress والجرا وفي ذاك الجو مع جوج النهار، راه ما يمكنش. والله تبارك الله عليهم، تعادل بمثابة الرباح، حنا كنحسبوها ربحنا، فرحونا، هذه هي اهم.